السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجع لكم أبو مالك بحلقة جديدة تعجبكم كتير تردوا عليها. هي نعمل مشاوي برا بجنينة على المنعل أو على الجريل، كفتة ودجاج، ونحط قدامها صحن سلطة وصحن طحينية وناكلها وناكل أصابعنا وراها. يلا قولوا بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. يلا، عندي دجاجات حطيتهم هلا بمي وملح وشوية خل وشوية سكر. هلا بغطيهم بحطهم بالبراد شي نص ساعة قبل ما اشتغل فيهم وتبلهم بالتوابل. بالنسبة للكفتة عندي لحم بقر 80%، يعني في 20% دهن. عندي التومات، البصلات، البقدونس، النعنع، وبهارات الكفتة. على بهارات الكفتة شو هي؟ هي كتير سهلة، ما بدها شي. أهم شي فيها الكمون والقرفة والكزبرة اليابسة وجوز الطيب. بدكم تحطوا لها حد، حطوا لها مثلا بابريكا الحدة، كمان جنزبيل بقري ما له طعمة. هذا بدي أضيفه لنص كيلو لحمة مشان تمسك منيح اللحمة. نفرم البصلات فرم ناعم كتير كتير، والبقدونس كمان، والنعنع، ومع الثوم. بعدين نخلطها مع اللحمة ونحط لها معلقتين صغار أو 3 معالق صغار من بهارات الكفتة، معلقة صغيرة جيلاتين وملح وفلفل وسبع بهارات. هيك صاروا البصلات ناعمين وصفيناهم من المي. هلا بنساوي البقدونس كمان ناعم، وهي النعنعات. ثومات بندقهم هلا بالهون. وهلا بنلبس كفوف نخلطهم مع اللحمات وبنتبلهم مع بعضهم. فهلا ناخذ شقفة من اللحمة وبندورها على كنار الصحن تبع اللحمة، ندورها قبل ما ناخدها. بعدين تاخدوا السيخ بتفوتوه جواتها، بتعملوا هيك بإيديكم. كمان ناخذ هذا شقفة وندورها بالصحن، بعدين بنحطها على السيخ. بالنسبة للدجاج عندنا احتمالات مختلفة. فشو بدكم؟ إذا بدكم تساووا بهارات هندية بتخلطوهم مع بعضهم بعد ما طلعوهم من المي وتنشفوهم. بدكم بهارات شاورما كمان بتطلعوهم من المي وتنشفوهم بعدين بتحطوا لهم بهارات شاورما. أو بدكم بهارات احنا نساويها، هي عبارة عن زيت نص كاسة نخلطهم مع عصرة ليمونتين مع زعتر معلقة صغيرة ملح وفلفل 7 بهارات. خلطنا الصوص لين نحط فيها الدجاجات، وإذا بدكم تحطوا لها معلقة صغيرة عسل أو ميبل سيروب. وهي الدجاجات نشفناهم بالمحارم أو حززناهم بالسكينة. شايفين شلون؟ هلا بنحط لهم الصوص تبعهم نحطهم على المنقل. هلا بنغطي على المنقل وبنخلي الكبابات ل6 دقايق نشع عليهم، والدجاجات بدهم شي 30 دقيقة بس بنقلبهم. طلعناهم من المنقل، ما أحلى منهم، ريحتهم تاخذ العال. إن شاء الله تجربون بينكم تعجبكم. لا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب.